اما عند حلا وعلاء فكان الاتنين مطيرين الدنيا، وطبعا هي عماله تصوت وهو عمال يضرب فيها ويقول لها اخرسي مش عايزه اسمع نفسك. سيبني سيبني يا ابن الكلب انا مش ناقصاك، ابعد. اما حلا فضربته تحت الحزام، ولسوء حظها اتكعبلت في قلب الترابيزه والحاجات اللي كانت واقعه وراحت واقعه في الارض. بتخربشي بتخربشي يا قطة، هو كل حاجة حلال لعمر وتيجي على قرمط وتتقطع؟ ليه يا حبيبتي؟ ما هو كلنا سكينة في الحلاوة. ابعد بقى انت اتجننت، انا عمر حذرني منك ياما بس انا اللي ما سمعتش كلامه. ابعد عني بقى حرام عليك، انا مكتوب كتابي، ابعد. وماله يا قطة، مكتوب كتابك يبقى ندخل بقى ولا ايه نظامك؟ اما عمر ففي الوقت ده كان رجع بعد يومين، وفي لاجل الحظ ان هو كان عايز يعمل لها مفاجأة، وهو عارف ان هي في الشركة الصغيرة اللي هي اسستها. بس لما بيدخل بيستغرب قوي لان مفيش حد في الريسبشن. بيسمع صويت وده اللي بيخليه قلبه يتقبض ويطلع جري على مكتبها. اما عند جميلة فكان جدها اداها حبة فلوس صغيرة جدا، قدرت ان هي تعمل بيهم محل حلو قوي للهدايا والبوكيهات الورد. اما حسان او حسون على الاصح، بصراحة غيرت شكله دلوقتي عشان يليق اصلا بالجزء التاني. ما علينا. بيبص حسون ليها ويقول لها هتفضلي كده برضه يا جميلة ولا ايه؟ مالي يا حسان، انا كويسة والحمد لله. يمكن بس شغل طول النهار مضايقني وتعبني، ما تاخدش في بالك. انت بتستعبطي ولا بتستغفليني؟ انا اسف وحياة ربنا، انا السبب في ده كله. لولا ان انت تهددتي بيا ما كنتش ان انت سبت ريان. انا اسف وحياة ربنا. طب مفيش اي امكانية ان انت ترجعي له؟ حاسه انا مش عايزه اتكلم في الموضوع ده تاني، خلاص بقى، هي قضيت على كده. وبعدين انا كويسه خالص دلوقتي، كفايه بقى ان هو بعد عني الحمد لله، وانا رجعت لحياتي الطبيعيه. ما تفضلش بقى تفكرني كل شويه حساني انت السبب ولا حتى ان انا سبته. كفايه بقى الله يخليك. النبي ما تطلع لي سيره اي حاجه بقى خالص دلوقتي، انا خلاص بدات صفحه جديده، بالله عليك ما تفضل ترخم عليا. خلاص بقى يا حسان احنا ورانا شغل كتير قوي وتسليم شحنات كتير قوي. يلا بقى عشان ما رخمش عليك. وبعدين ده انت اخويا يا ابني ومعوضني عن كل حاجة، ده احنا ولاد حتة واحدة ومتربيين سوا. اما عند جدو منصور وريان بيبص منصور ويقول له انت وديت مسك فين؟ وبعدين انت مش ناوي ان انت ترد جميلة بقى وترجعها هنا البيت؟ البنت دي وحشتني وعمر ما شفنا منها حاجة وحشة. مسك مش هتخرج من المخازن يا جدي، واحنا الحمد لله مراعيينها قوي لحد ما نتأكد ان هي خلاص بقت على حق. أما عن جميلة فأنا بحاول بقدر الإمكان إن أنا أخلص كل شغلي وأحاول أروح لها القاهرة، بس أنا للأسف معرفش أي عنوان ليها هناك. أما عند ليل وميان فالحمد لله كانت مهمة ليل خلصت بنجاح، وكان باقي يوم واحد بس وهيرجعوا مصر بعديه. وطبعا كانوا عايزين يتفسحوا يعني ويخرجوا شوية. يوه، هو أنت مالك عمال تضحك كده ليه؟ هو أنا في حاجة في شكلي غلط؟ لا انا حاسس ان انا خارج مع بنت اختي بس. ايه يا بنتي اللي انتي عاملاه في شعرك ده؟ قطتين يا مفتريه. اما هي فبتبص له بلقم وتبص وتقول له اه قطتين ان كان عاجبك. وبعدين احمد ربنا عشان شعري اللي انت فرحان بيه قوي ده وبتحبه كنت هطير لك نصه دلوقتي واقصه، كان عندي حواجز في دماغي ان انا لازم اقص يعني هقص. لا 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 وعلى ايه؟ لا كفايه هي قطتين حلوه. يلا يا بنت اختي يلا. اما اول مكان بيروحوه كان السكيت، وطبعا خربوها حرفيا. قضوا احلى يوم في حياتهم وفكرونا بايام زمان والمغامرات القمر اللي كانوا بيعملوها. وطبعا بوظوا الدنيا وكل حاجة كانت من قلبهم وفرحانين قوي. اما هي فلما رمت عليه التلج قعدت تتنطط وهي فرحانة. بيبص يقول لها بنتي قد الحركة دي، انتي قد الحركة دي، ماشي، وطلع يجري وراها. اما من كتر جريهم فبيقعوا الاتنين ورا بعض. اما هما فبيفطسوا على روحهم ضحك والجنان اللي هما بيعملوه، بس بيطمحنوا شوية وتقلب بجنان. اما ليل فبيبص ليها وهو فرحان جدا. بيبص يقول لها وحياة ربنا وحشتني جدا، وحشني جناننا ده. انا فعلا كنت غبي ان انا بعدت عنه. اعمل ايه بقى؟ ما البعيد اعمى ما بيحسش، بس الاعمى فتح والبعيد قرب وقرب قوي كمان. انتي فتحت عيني على حاجات انا عمري ما شفتها قبل كده. انتي خليتيني عايش. انا بحبك. وانا كمان وحياة ربنا من اول مرة شفتك فيها
انا بحبك قوي يا ليل، ما تسيبنيش تاني. وطبعا طبعا مش يسكت القادر، لا بيكمل. ربنا يستر، غمضوا عينيكوا بقى. اما عمر لما بيدخل عليهم فبيتجنن حرفيا، ويمسك علاء يديله حتة دين علقة قبل الحمد لله ما كان يضيع البت مستقبلها. اما عمر فبيديه علقة محترمة، ويقوم مكتفه ومتصل بالبوليس عشان حالة تقدم فيه شكوى. وهي طبعا كانت منهارة من العياط والدنيا فل معاها قوي. اهدي يا حلا، انا كلمت البوليس وكل حاجة تمام. وطبعا يا عيني لبسها الجاكيت بتاعه عشان هدومها اتقطعت واتبهدلت قوي. والحمد لله في خلال ثواني البوليس كان جه وقدموا شكوى واتحلت والواد اتقبض عليه. اما حلا فبتركب العربية معاه عشان يروحها، وهيبات معاها لانه ما ينفعش تبات لوحدها. اي نعم اخواتها جايين بكرة كلهم، بس برضه الامر ما يسلمش. بتبص وتقوله انا اسفة، انا اسفة والله يا عمر، انا اللي كنت برضو حاسه ان الانسان ده كويس، والاخر انت اللي كلامك طلع صح. والله حقك عليا. حالة يا روح قلبي، انت عارفه ان انا بحبك قد ايه، ولا يمكن كنت اخلي حد يمسك بسوء. انا والله العظيم كنت خايف عليك لان نظرته كانت وسخه الصراحه، وانا كنت شايف كده من الاول وقلت لك، بس انت اللي ما صدقتيش، وكنت بتحسبيني ان انا بقدفك وان انا عايزه ايد حريتك وما خليكيش تشتغلي. بس وحياة ربنا يمكن ده درس ليكي. بس الحمد لله ان هو جه يعني مش على حاجة وحشة قوي. الحمد لله انتي بخير. احنا هنفضل كده ولا ايه يا ليل؟ ما علينا، نصحصحهم شوية بقى عشان نبطل قلة أدب، كفاية بقى كده. أما ميان الغيبوبة الحمد لله فاقت من تأثير الحلو ده عليها. بتبص وتقوله ليل، ليل انت بتهزر، ابعد. أما ليل فبيبعد عنها خالص، وهو تحت تأثيرها القمر. وهي طبعا ماسكة في نفسها وعمالة مخضوضة قوي وحاطة ايديها على وشها ومنظرها مسخرة خالص. اما هي فبتبص وتقوله ليه، ليه الأم نمشي. مم. بس يا فصيلة، بس يا فصيلة، بصي كده. وقعد يشاور لها على القمر. طب بذمتك يا شيخ شفتي أحلى من كده منظر؟ والله بتهزري، عايزة أسيب الجمال ده كله؟ إلا صحيح يا ليل، احنا طيارتنا الساعة كام؟ احنا طيارتنا الفجر، يعني هنقعد شوية كده وبعدين نبقى نروح. بقول لك ايه، ما تيجي بطل محن بقى ونلعب لعبة حلوة، والتحدي ده اقسم بالله اللي هيخسر ليه بقى عقاب جامد. ماشي يا مجنون، بس لعبة ايه وعقاب ايه؟ انا بصراحة بخاف منك. جرى ايه يا مافيا مصر، هو انت هتنخ من اولها؟ ده لعبتين حلوين قوي وانت بتحبهم، بولينج وبرياردو. يلا بقى. اما هما فبيروحوا صالة البلياردو وعمالين يلعبوا، بس هي ما كانتش بتصيب قوي وهي متغاظة جدا ومش طايقة نفسها. بس هو بيقرب عليها ويحاول ان هو يظبط لها ايدها وكده عشان هي تقدر ان هي تصيب الهدف. اما ميان فلما بتلاقيه بينحني ويحضنها من ظهرها عشان يعلمها بتتخض جدا وهي بتقول انت بتعمل ايه؟ اما هو فبيمسك ايديها الاتنين ويقرب على ودنها وهو بيقول لها ايه، انا مش هاكلك يعني، بس اي نعم هموت واكلك الصراحة، بس خلينا نخلص. اما ميان فكانت في نص هدومها وهي طبعا مكسوفة ووشها محمر خالص. شكلها كان منظرها تحفة قوي، وهو طبعا اما مستحليها حضرته. بس هي كانت باصة في الارض وما قدرتش ان هي تتكلم. بس هي فجأة بتبصله وهناهم بتتقابل، وهو راح زقي الكورة والحمد لله خلص اللعبة. وهو بيقول لها، اما هو فبيبصلها لعينيها ويقول لها هو انا تأثيري قوي للدرجة ولا ايه؟ ميان، احنا خلصنا يا حبيبتي. ها، اه، طب يلا، احنا مش هنروح البولينج ولا ايه؟ اما في البولينج فطبعا كان حريف قوي وبيخبط الازاز كلها بتقع على الارض. اما هي فلما بتيجي تحدف بيقع ازاز صغيرة بس، فبتتغاظ جدا وتبقى متضايقة وتعملها كذا مرة وبرضه بتفشل. بيرخم عليها ويقول لها مين بقى اللي هيلبس العقاب؟ لا مين بقى، اكيد مش انا، بتهزر صح؟ انت اللي بتلعب يعني مش كويس خالص، انا شايفاك بتغش على فكرة يا نصاب. لا يا حلو، انت اللي حطيتي العقاب وانت اللي هتنفذيه،
قولي بقى ان انتي ما بتعرفيش تلعبي الاتنين دول، مع انهم الاتنين كانوا من اختيارك. انا مش عارف الصراحة ايه اللي خلاكي تعملي كده. حظي الاسود يا اخويا، من قلة بختي ان انا اختار لعبتين والاخر افشل فيهم. حظ اسود صحيح. اه يعني منك. انا هحط التلج على دماغي. انا اللي جزمة اللي اخترت العقاب القاسي ده. اما هي فبتنفذ العقاب وهي مش طايقة نفسها، وهو عمال يضحك عليها ويفطس، وهي يا عيني مش طايقة نفسها وبتسقع وبتبرد. فهو بيبص لها بحزن ويقول لها طب معلش معلش، ادي اخرة بقى اللي يتحدى مافيا مصر. اما القادرة مش تسكت، بتجيب الخرطوم وطص في وشه. وطبعا هو فطس على روح من الضحك وهدومه اتغرقت، وهو خايف جدا وعمال يرعش زيها. الاتنين باظوا. اما عند عز وملاك فالحمد لله كان خف، وطبعا كانوا خلاص حجزوا عشان ينزلوا مصر. بس هو بيبص ويقول لها خلصي يلا وشيكي على كل حاجة عشان نروح المطار. خلاص ماشي يا عز، ثانية واحدة بس هشوف الحاجات دي كلها وارجع لك. يو بقى، هو انتي وقتك تعصلكي؟ اتقفلي بقى خلينا نخلص. يا اختي الحقني يا عز. اما عز فبيدخل عليها يصلح لها البتاع، وهو بيقول لها يا نهار اسود بركات ايدك يا اختي، ما بتحطيش ايدك في حاجه الا وتخرب. اه يعني منك. اما ملاك فبتتحول، بتبص وتقول له بقول لك ايه، اتمسى وقول يا مسا، هتتضرب بالمفتاح ده. اسكت يا حبيبي كده وخلينا نمشي. يا اختي ده طلعت جعفر اللي جواها. يا نهار اسود، انا بحب بوما والمصحف. انا جعفر. رجعنا لطولة اللسان يا عز. اما وريتك والله بالمفتاح. امشي من قدامي. اما هو فيبص يقول لها طب وعلى ايه اما اهرب وانفد بجلد احسن، ده انت مفترية وحياة ربنا. اما ملاك القادرة فبتمسكه من قميصه، وهي بتقوله هو انا مش قلتلك اصطبح وقول يا صبح واتمسى وقول يا مسا؟ انت مش ناوي بقى تجيبها البر، ولا لازم تاخد علقة حلوة قمر كده تجيب اجلك؟ والله واتهزقت يا لمعي. يا بت برستيجي ضاع، هو انا قدك ارحميني. اما هي فبتبص وتقوله طب يلا يا اخويا على المطار. الرجاله ما بتجيش الا بالسكه على دماغها، لازم ازعق واشخط يعني؟ ما بحبش ان انت تيجي بالسكوت ابدا. يا لهوي يا لهوي، لازم اطلع جعفر اللي جوايا. اما الحمد لله فبيرجعوا كلهم القاهره بسلام. اما ريان فكان رايح القاهره برضو عشان يدور على مكان جميله هيقلب القاهره من فوقها لتحتها عشان يلاقيها. أما نروح لعشق وجميلة اللي كانت عش بتاخد منها الورود عشان شغلها والديكور زي ما بقولكوا. وطبعا كانت صحبة قمر، حبوا بعض جدا وارتاحوا لبعض، ودايما بقى في ود بينهم واتصالات ومكالمات. وعشق عرفتها على اخواتها وعلى ان حازم خطيبها، والدنيا كانت فلة معاهم. بس ما يعرفوش ان ريان صاحب حازم خالص. واخيرا جمعت الاخوات مع بعض. من اول حلقات ما اتجمعوش كتير قوي. معلش بقى انا عارفه ان هي حته ساقطه، بس مش مشكله بقى. انا مش مصدقه يا بنات ان انا فرحي قرب. انا خايفه قوي، وبعدين انا حاسه ان انا تخنانه قوي. يو بقى انا متلخبطه قوي يا بنات، ما تطمنيني عشان خاطري. ما تجمدي يا بت انتي كده، انا عمري ما شفتك بالمنظر ده. وبعدين ده انتي اخت ميان. على فكرة انتي لازم تاخدي دروس رتح عشان تدخلي بقى على حماتك مكملة ومشيلة ومحملة وكل حاجة تقابليها. رتح؟ يخرب بيتك يا ميان، انت عايزة تطلقيني من اول يوم ولا ايه؟ حرام عليكي، انا ركبي سايبة. بت يا ميان سيبي البت في حالها، حرام عليكي هتبوظي اخلاقها، وانا ما صدقت ان هي اتعدلت وكانت غلبانة. طب بس انت يا بتاعة حازم، اركنيني على جنب. انا على فكرة انت واخداني في دوكة ومش راضية تكلميني على المزد بتاعك والخطوبة اللي جت فجأة دي والدبلة اللي في ايديكي. سنتك بيضة، اصبري عليا بس، ده انت دورك جاي. اما نشوف يا اختي المزد بتاعك في حفل الجواز، حضرتك هتعزميه وهنبقى نشوف بقى ذوقك ايه يا بلدي. بلدي؟ فشر. ده انا في حاجة قبها كده جاية في السكة، مافيا مصر بحاله. يانا ده الواحد يتبصله في عينه قلبي بيقع يا لهوي. انت جاية تقولي ان هو بلدي؟ لا ده شياكة ايه وأناقة ايه، واد مز على الحق يا ربي، ده انا ببقى بستغفر بيني وبين نفسي كده. يا لهوي على العسل. يخرب بيتك فصلتيني ضحك. المهم انتوا قولولي بقى، انا اتصرف مع عمر ده بقلبي ولا بعقلي؟ انا خلاص تعبت والمصحف يانا. انا حاسه اني تايهه. وبعدين
هو أنا لو اتجوزت مش هعرف أخلع؟ يعني كده هبقى مدام ومش هعرف إن أنا أخلع من الموضوع، وهيبقى بيبي بقى وحاجات كتيرة قوي. لا لا. هو أنا ممكن أفشكل؟ يعني لا، يعني أنا ممكن يخليه يطلقني. مش قادرة يا جماعة، والنبي ما تخضنيش، أنا خايفة قوي. هو ينفع بجد؟ ينفع؟ قولولي من دلوقتي، ينفع إن أنا أتطلق؟ أنا حاسة إن أنا اتدبست. هو أنا لسه صغيرة صح؟ قولي إن أنا لسه صغيرة على الهم يا لوسة. لا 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 يا جماعة. وبقى أعمل إيه؟ انطقوا. طب بس اهدي. أنا بصراحة الواحد ما ينفعش لا يفكر بقلبه ولا يفكر بعقله. أنا أقولك على حل قمر. بقولك إيه، ده يفكر ببطنه. ما تيجي ناكل، أنا جعانة يا بنت انتي. يلا هطلب ماك بقى والنبي. يا بنت انت همك على بطنك دايما. ماك ايه؟ وبعدين هو انت مش عايزة تلبسي فستان قمر في الحفلة ولا ايه؟ انت كده هتزيدي اكتر من 20 كيلو في وقت واحد. اهدي يا حبيبتي اهدي، لسه في فستان وبروفا قمر. اه قلبي. بتفكريني ليه يا عشقي ان لسه في بروفا ولسه في حاجات كتيرة قوي انا مفروض اعملها. يا لهوي، يعني انا هفضل محرومة من الاكل ومن المك؟ لا ما ينفعش كده. انا بحب البيتزا وبحب ماك وبحب حاجات كتيرة قوي. انا بحب الاكل، ما ينفعش ان انا اتحرم منه كده. اوف بقى. ده كله عشان اعجب ليل وزفت. مش عايزة اتجوز انا. نحن هنا يا حلوة. وبعدين اللي عايزنا وشارينا هيعوزنا بكل حاجة، حتى بالكروش اللي في بطنك ده. فايه، ما تفضليش تتصنعي في حياتك. اللي عاجبك بنكشك وبشكلك ده اهلا وسهلا، مش عاجبك هو حر، هو اللي خسران. اما ميان فبتركز شوية في اللي حلقة قالتهولها. بتبص وهي مبرقة وتقول لها نكشوا؟ انا نكشوا؟ وبعدين انا ما عنديش كرش. ايه ده؟ لا على فكرة، انت هتقومي تتضربي دلوقتي حالا. بقى انا عندي شعر منكوش؟ انا هولع فيكي. والله يا ميان يا اختي، الاعتراف بالحق فضيلة. انت كمان شوية والاريال ينور فوق نافوخك من كتر النكش اللي في وشك دلوقتي. روحي بصي في المراية وبعدين بتعالي اضربيني. اما ميان فبتقوم لها وعمالة تضرب فيها، وعمالين يضحكوا كلهم سوا. وفجأة حازم بيرن عليها. بتبص ميان ليها وتقول لها يا عم الرنان، هنعمل ايه؟ فينك يا ليل؟ اما ما بتلاقي حلا عمر بيتصل بيها، بتبص بغيظ وهي بتقول يا ليل الكلب. اما اروح اشوف هو فين عشان اضيع عيشة اهله وانكد عليه. بقى كده يسيبني؟ الاتنين عمالين يغيظوا فيا. ماشي يا ليل. اخيرا لقيتك. وحشتيني. دوختيني عليك يا جميلة. حرام عليكي فيا والمصحف. اما الاتنين فكانوا بيبصوا لبعض نظرات اشتياق.